بديت باللي ينزل الغيث واخضر وارسل رواسيها وبامره صمدها. عالم حكيم في الصفا يسمع الذر والارض في كونه وامره مهدها. يلي تريد الكيف والبن الاشقر ومفطحات وصينا عددها مروا على سلطان والطير ما فر والنار مشعومه وزاد وقدها ودلال من كيف النشام ما تبهر وصينية تبقى ويبقى عهدها. والبيت مفتوح وينصاه من مر يوم بعض الناس طاف سعادها لعل تفداها الرخوم المعثره اللي تصك ابوابها من حسدها ما توفي الواجب. ولا تنطح الشر بهيم تندوب الحليب لولدها. وهذا وانا في بدع الامثال مستر صفي الناتج ويصفي عددها وخليتها بين المناعير تفتر والجحدري شيخ الجحادر وعدها. شيخ سلاي شيخ من جده عمر وسلطان زيزي ومقحطان وسندها وتاريخهم في صرح الامجاد ينشر ومن شافهم بالعين قرب رمادها. حلوين للحالي ومرين للمر وكم واحد خلوه يشرب نكدها وكم فارس خلوه طايح ومن ضر قد مقحطان اليات لا طم زبدها. وان نهار يزعج الدم الاحمر يردون حوض الموت مع من وردها وقطعانهم بين الحفيفين تذكر تشهد قبايل النجد واللي شاهدها. وفي راي شيخ المناعير يسطر خليل قود السرايا قودها. وهذا ما قال العتيبي وما قر صوازع تبرق ويبرق رعدها. ولاني مديون ولاني مضطر يا شيخ اوضح لك علومي وحدها. وصلاة ربي عد ما هل وامطر للي رفع 77 سجدها. سلامتكم.